ليش ما لازم انك انت كمسلم تحتفل بالكريسماس؟ رح اختصر لك الموضوع بطريقة مسلية. تخيل بيوم من الايام يجيك واحد ويسبك بامك. لا استنى، فهمان غلط، استنى، انا بقلك تخيل وما في هيك شيء. والناس اللي شافوا هذا الموقف كلهم صاروا يضحكوا وانبسطوا كثير من هالمسبة، وكانت المسبة كثير بتضحك لدرجة انه صاروا كل سنة يحتفلوا بمناسبة هاي المسبة. فهل انت رح تحتفل معهم؟ اكيد رح تقلي لا. طيب المسيحيين باحتفالهم بالكريسماس بكونوا هن عم بيحتفلوا بمناسبة انه رب العالمين صار عنده ولد، واللي هو سيدنا عيسى، استغفر الله العظيم. نحن عندنا بالاسلام ما في هيك شيء، ونحن كمسلمين بنعتبر هذا الشيء اهانة لرب العالمين. شلون رب العالمين بصير عنده ولد؟ وفي آية بتقول لم يلد ولم يولد، فشلون انت قاعد بتحتفل انه الله صار عنده؟ استغفر الله العظيم. فاي واحد بتشوفه عم بيحتفل بالكريسماس فابعت له هذا الفيديو وقول له انت عم تحتفل بناس كأنهم قاعدين عم بسبوا امك. واذا قال لك مالك دخل فيني، قل له امك.